يا ساتر. اول شيء بدها قومي هلا خلي. انا حبيت ايه؟ لبسك تياب جراح تجميل وتكون فعلا wow فخر للجراحه التجميلية. يا سلام، انه اكون انا اول جراح تجميل. هلا بلبس الابيض. يلا يلا مين بده يزبط؟ مين عايز؟ live live live. وهيدا ما انا لمين؟ ولو ميرسي بدون هاي حكيم حتى ما يتخربطوا الشعرات. يلا خليها. وهيدي بعد وهيدا هيدي الماس. لا لا لا، بحب حط منخاري بكل شيء، ما بحب غطيه. وغيره. وبس تصير حكيم. إيه؟ حتى تبقى تقرا كل شيء عن الجراحة التجميلية، مستجدات الجراحة التجميلية. انا حسب الخبرة بمشي حكيم. Individual. بتعرف شو، انا لانه عندي مقياس بحط صور ليال وسهام وبمشي على قياسهم. وغير هيك جبت لك الحشوات. اها. عرفت؟ هاي الحشوه لحتى تبقى تستعملهم. بلا لعب. بلا لعب، بلا لعب بالحشوات. هلا هودي بيسوى يكونوا stress ball. ايه. عرفت؟ إيه؟ وقت ما بكون عم بعمل ابر لحدا، او غالبا بيستعملوا هودي stress ball. هيدي قصة الكافيار حكيم، شو القصة؟ هيدي كيف يعني؟ إضافة لهيك. ايه؟ جبت لك الكافيار. الكافيار هذا يعني بيتاكل ولا هيدا الكريم؟ هيدا الكريم للوجه. هيدا مستحضرات دكتور صعب. هيدا على فكرة هيدا عامله بسويسرا. ايه. مزبوط. وهون بس هيدا تجدد لانه كان في كافيار وذهب. هلا لاول مرة بيكون في كافيار وذهب وبزاق او لعاب البزاق، ال bave d'escargot. Okay. بقى بيكون لاول مرة. يعني هذا بده traitement كامل، يعني كل وقت انا حاططهم وقاعد. بدوب الشحم؟ بدوب، ايوه بدوب الشحم. وهيدا هيدا كمان kit الكريم الاساسي. Wow. كمان. والاهم والاهم يا عادل، يعني جبت لك VIP card لمستشفى الدكتور نادر سعد. يا حبيبي يا حكيم، انا اصلا ما بدي عزيمة لعندك. بدك هودي اللي عندهم ال VIP card بيجوا بدون مواعيد. فيني فوت اتفرج؟ اكيد. والاهم من هيك يلي حبيت اقدم لك اياه هو ابره هالبوتوكس. هاي هي؟ ايوه هيدي هي ابره البوتوكس. بس لمين بدنا نعملها؟ لانك انت ما بتعمل ابر. انا قلت بلكي لشادي. ايه نعملها ابو الشاد. يلا شادي تفرع. يلا. وهيدا شو حكيم؟ وهول تنشيل لك هيدي اللي بعينك. ايه خلي يلا نعوز. يلا ايه ممتاز، مع الكفوف وال kit كامل. يا سلام. بدنا نعمل لك بوتوكس. يلا. لا صرت حكيم عادي. ما جايب لي شهادة؟ حكيم حبيب قلبي. يعني شرف كبير لإلي. تفضل تفضل. Thank you. خلينا بتعرف شو؟ خليك واقف لانه انا بشوف حالي فيك، لانه بحب كمان هيك على الواقف. حبيبي. بدي لك كمان مرة انبسطت فيك قد الدنيا. Thank you عادي. بدي لك ميرسي على الهدايا وميرسي لحضورك. ميرسي كثير. وبتستاهل كل الخير. ميرسي. واسمحوا لي بس اقول انه هيدا صديق، هيدا حكيم بنشوف حالنا فيه، هذا الخبير والحكيم number 1 بالعالم العربي وبالعالم كله، هذا دكتور نادر صعب. Thank you.